عنده أغنية بتقول ما في ورد بيطلب مي، الورد بيبقى سكوت. إذا ورد، الزلمة عم يحكي عم بيشبه الوردة بحبيبته. ما في ورد بيطلب مي، الورد بيبقى سكوت. يعني ما في حدا بيطلب الاهتمام، إذا ما أنت أعطيت الاهتمام هو لحاله المشاعر بتموت. قمة بالذكاء بالطرح. إذا هاي نوعية الكلمات، إذا نوعية هاي الكلمات هي مطروحة في بالسابق، ولكن غير مطروح بالموسيقى الجديدة تبعنا هو نوعية التلحينة. هي التلحينة اللي نحن عم نستخدمها بموسيقتنا عم تجي جديدة على الإذن. طبعا مش جيلنا، جيلنا نحن بنفهم على بعض تقبروني، عم نحكي على فئة معينة من الناس معتادين على ألحان موسيقية أو الطرب أو البوب الكلاسيكي. ف هذا الشيء مفهوم وأنا مستوعبه وبعرف إنه هذا الشيء مفهوم. طيب نحكي على فكرة إنه عم بتحسوا أو في ناس